متابعين ام سجود، مرحبا بكم في la vidéo جديد. ان شاء الله يا ربي la vidéo تاع اليوم يعجبكم. اليوم رانا رايحين نحضروا مسكوتشو ونروحوا للمقادير. المقطع الاول راهو راح لي. نعطيكم المقادير. عندنا 3 تاع بيضات، وعندنا كاس تاع السكر قل ربع، وعندنا الكاس تاع الزيت يعني كاس قل ربع، وعندنا الكاس تاع الحليب، وعندنا المغرف تاع خل، وعندنا مبشور ليمون، و3 خميرة كيميائية، وعندنا 3 كيسان تاع الفرينة ونص. نضرب المواد بال batteur ونضيف الفرينة ونخلط جيدا حتى يولي القوام بهذا الشكل، كيما هكا القوام تاعه كيما راكم تشوفوا. ونوجد ال moule تاعنا، ندهنه بالزيت وندير له شوية تاع الفرينة باش ما تلصقش. نفرغه في ال moule هكذا. انا نضربها هكذا باش تخرج الفقاعات هذيك، وندخلها الفرن. نسخن الفرن ونديره في ال étage الثالث، ونديروه على درجة 250 درجة، ونخلوه يطيب مدة 45 دقيقة. ها هي معانا المسكوتشو تاعنا بعد ما طابت. تزيين كما تحبوا حسب الرغبة، وإذا كان عندكم شوكولا ولا sucre glace، على حساب التزيين على حساب الذوق. وعندنا تانيك كان عندي les moules هادو اللي تبقى راني درتهم في ال moule هذا الصغير، زينتها بخطوط شوكولا هكا واش كان عندي، وشوية تاع ال sucre glace. ان شاء الله يا ربي تنجح معاكم، تجي بنينه وخفيفة. تقدروا تطيبوها في les moules كيما هذا، تجي هايلة. ان شاء الله يا ربي تعجبكم وجربوه. ما تنسونيش ب j'aime ومتابعة كاملة la vidéo، وان شاء الله نتلاقاو في la vidéo جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.